أوديو تاب تقدم ملخص كتاب الأب الغني الأب الفقير، ما يعلمه الأثرياء ولا يعلمه الفقراء وأفراد الطبقة الوسطى لأبنائهم عن المال، لروبرت تي كيوساكي. ترجمة ونشر مكتبة جرير، يقرأه عليكم سعيد ولد محمد. مقدمة: الأب الغني والأب الفقير. لأنه كان لدي أبوان، فقد أتيح لي الاختيار بين وجهتي نظر متناقضتين، إحداهما لرجل غني والأخرى لرجل فقير. كان لي أبوان، أحدهما ثري والآخر فقير. أحدهما صاحب تعليم رفيع وذكاء وحاصل على درجة الدكتوراه، كان قد أنهى دراسته البالغة 4 سنوات في أقل من 2، ثم ذهب ليلتحق بجامعة ستانفورد، ثم جامعة شيكاغو، ثم جامعة نورث ويسترن ليتم دراساته العليا، وكانت جميعها منحا دراسية كاملة تدور حول موضوع التمويل. أما الأب الآخر فلم يتم صفه الثامن قط. كان كلا الرجلين ناجحا في مجاله، عاملا بجد طوال حياته، وجنى كلاهما دخلا مرتفعا. أما أحدهما فظل يكافح ماليا طوال حياته، فيما أضحى الآخر أحد أثرى الأثرياء في هاواي، وقد مات أحدهما تاركا لعائلته عشرات الملايين من الدولارات ومؤسسات خيرية وإحدى دور العبادة التي بناها، فيما خلف الآخر وراءه ديونا مستحقة السداد. كان كلا الرجلين قويا وصاحب شخصية وتأثير، وقد قدم لي كلاهما النصح، وإن اختلف فحواه، إذ آمن كلا الرجلين بشدة بالتعليم، لكنهما لم يزكيا لي مسار الدراسة نفسه. فلو كان لي والد واحد فقط لكنت قد قبلت أو رفضت نصيحته، لكن وجود أبوين ينصحانني قد ترك لي الخيار ما بين وجهتي نظر متناقضتين، إحداهما لرجل غني والأخرى لرجل فقير. إن أحد الأسباب التي تدفع بالأب الثري إلى مزيد من الثراء، وبالأب الفقير إلى مزيد من الفقر، وبالأب المنتمي إلى الطبقة الوسطى إلى مزيد من المعاناة مع الديون، هو أن موضوع المال يبدأ طرحه لتعليمه للأبناء في المنزل وليس في المدارس، فغالبيتنا تلقى معرفته عن المال من أبويه. ما الذي يسع أبا فقيرا أن يخبر به ابنه عن المال؟ ولأنني عايشت أبوين ذوي نفوذ، اكتسبت بصيرة هائلة بما لأفكار المرء من تأثير ونفوذ على حياته. فعلى سبيل المثال، كان من عادات أحد أبوي أن يقول: ليس بوسع القيام بذلك، فيما امتنع أبي الآخر عن استخدام هذه الكلمات، حيث كان يصر على أن يقول: كيف يمكنني القيام بذلك؟ فكانت مقولة أحدهما بمثابة تصريح عن نفسه، فيما كانت مقولة الآخر سؤالا. كانت واحدة من هاتين المقولتين تكفيك عناء التفكير فيما تدفعك الأخرى إليه. ورغم أن كلا الأبوين قد عمل بكد، فإنني لاحظت أن أحدهما يخلد عقله إلى النوم عندما يفكر في المال، فيما كان الآخر معتادا تدريب عقله. فتمثلت النتيجة طويلة الأجل لهذا في أن أحد الأبوين قد تنامت قوته المالية، فيما وهنت عند الآخر. وقد لا نستطيع قياس قوة أفكارنا أبدا أو تقدير قوتها، لكنه أضحى جليا لي كطفل أن من المهم أن أكون واعيا بأفكاري وبكيفية التي أعبر بها عن نفسي. وفي سن 9 قررت أن أنصت وأن أتعلم من والدي الثري ما يقوله عن المال، وفي سعي هذا اخترت ألا أنصت إلى والدي الفقير، وإن كان هو الحاصل على كل الدرجات الجامعية. ولقد بدأ تعلمي عن المال فوق اتخاذ القرار إلى من منهما سأنصت. وتلقيت التعليم عن والدي الثري طوال فترة 30 عاما حتى بلغت 39، ثم توقفت فور أن أدركت أنني عرفت ما كان يحاول إقحامه في جمجمتي الغليظة واستوعبته. يعد المال أحد أشكال القوة، لكن التعليم المالي هو القوة الأكبر من المال. فالمال يأتي ويذهب، ولكنك إن كنت تعلمت أشياء عن طبيعة المال فلديك السلطان النافذ عليه، وبوسعك تحصيل ثروتك. ولن يجدي التفكير الإيجابي وحده للمرء نفعا، إذ قد ذهب غالبية الناس إلى المدارس ولم يتعلموا قط شيئا عن طبيعة المال، ولهذا أنفقوا أعمارهم في العمل من أجل جني المال. وحيث إنني كنت في 9 حينما خطوت خطواتي الأولى، فقد كانت دروس والدي الثري بسيطة،
وعندما تم تنفيذ كل ما كان مطلوبا بقيت فقط 6 دروس تكررت عبر 30 عاما، ويدور هذا الكتاب حول هذه الدروس، ولكنها بالبساطة نفسها التي علمني إياها أبي الثري. لم يقصد بهذه الدروس أن تكون إجابات، بل خطوطا إرشادية ستعينك وتعين أطفالك على المضي قدما نحو الثراء، بغض النظر عما يحدث في عالم تتزايد فيه التغيرات ويقل فيه اليقين. ولتعلم، أبي الثري هو أبي البيولوجي، وأبي الغني هو أبو صديقي مايك. الدرس الأول: الأثرياء لا يعملون لجني المال. الفقراء وأبناء الطبقة الوسطى يعملون من أجل المال، أما الأثرياء فالمال هو الذي يعمل من أجلهم. إنك إن تعلمت دروس الحياة فستحسن الصنع، أما إن لم تتعلمها فستستمر الحياة في تسييرك. والناس على قسمين: قسم يترك الحياة تسيرهم وحسب، وقسم يغضب ثم يغالبونها، لكنهم بهذا يغالبون رئيسا أو وظيفة أو زوجة أو زوجا، ولا يعرفون أن الحياة هي التي تدفعهم. إن الحياة تدفعنا جميعا، فيستسلم بعضنا فيما يقاتل الآخرون. هناك قلة من الناس تعي الدروس وتتابع، فتراهم يرحبون بدفع الحياة لهم، فبالنسبة لهؤلاء القلة يعني ذلك أنهم بحاجة إلى تعلم شيء وأنهم يرغبون في ذلك، فيتعلمون ثم يتابعون، وأغلب الناس يستسلمون، وقلة مثلك سيقاتلون. وإن كنت من نوع الناس الذي يفتقر إلى الشجاعة، فسوف تستسلم في كل مرة تغالبك الحياة فيها، وكذلك ستنفق حياتك تلعب في الجانب الآمن فاعلا الصواب، مدخرا نفسك لحدث ما لن يقع أبدا، وهكذا ستقضي نحبك رجلا مسنا ضجرا، وسيكون لك أصدقاء كثيرون يحبونك بحق لأنك كنت رجلا لطيفا مجتهدا في عمله. لكن الحقيقة هي أنك تترك الحياة تتحكم فيك. إن غالبية الناس يبغون من كل من في الأرض أن يتغيروا إلا أنفسهم. دعني أخبرك بأنه من الأيسر لك أن تغير من نفسك عن أن تغير أحدا. لطالما أعاد أبي الثري ترديد هذه الفكرة، والتي أسميتها الدرس الأول: الفقراء وأبناء الطبقات الوسطى يعملون من أجل المال، أما الأثرياء فالمال هو الذي يعمل من أجلهم. عندما يأتي الأمر إلى المال، يرغب أغلب الناس في خوض اللعبة في الجانب الآمن والشعور بالأمان، وبهذه الطريقة لن يكون الولع هو الموجه له، بل الخوف. أعلم أن الخوف هو ما يبقي الناس في وظيفة ما: الخوف من عدم سداد فواتيرهم، والخوف من الفصل من العمل، والخوف من نقص المال، الخوف من العودة إلى البداية، فهذا هو ثمن الدراسة لتتعلم مجالا أو تجارة، ومن ثم العمل سعيا وراء كسب المال، إذ يضحي غالبية الناس عبيدا للمال، وعندها يغضبون من رؤسائهم. إن تعلم كيف تجعل المال يعمل لأجلك دراسة تمتد طيلة حياتك، بينما تنتهي دراسة أغلب الناس بذهابهم إلى الجامعة ل4 سنوات. إن أغلب الناس لا يدرسون طبيعة المال، بل يذهبون إلى أعمالهم ويتقاضون المقابل ثم يسوون رصيدهم البنكي، وفوق كل هذا يتساءلون عن سبب معاناتهم من المشكلات المالية، ومن ثم يظنون المال كفيلا بحل المشكلة، وهناك قلة منهم تدرك أن قصور دراستهم المالية هو المشكلة. تفادي الوقوع في أكبر شراك الحياة. لأغلب الناس ثمن، ويأتي هذا الثمن جراء الغرائز الإنسانية المسماة بالخوف والجشع، إذ الخوف من قلة المال هو ما يحفزنا على الكدح، وفور تلقينا المقابل يشرع الجشع أو الرغبات في تصوير جميع الأشياء الرائعة التي يستطيع المال شراءها، وساعتها يصبح ذلك هو نمط حياة الإنسان. فحياة الناس دائما ما تتحكم فيها غريزتان: الخوف والجشع. اعرض عليهم المزيد من المال وسيدورون في الدوائر نفسها، إذ يزيد إنفاقهم، وهذا ما أطلق عليه سباق الفئران. ويعتريهم الخوف من افتقاد المال، وبدلا من مواجهة الخوف يلجؤون إلى ردود الأفعال إلى التفكير، فيأتي رد فعلهم عاطفيا بدلا من استخدام عقولهم، وعندما يجنون قليلا من المال في أيديهم، ومرة أخرى تنشط مشاعر الفرح والرغبة والجشع، ثم يلجؤون مرة أخرى إلى رد الفعل بدلا من التفكير، فتقوم مشاعرهم إذن بالتحكم في تفكيرهم، فبدلا من قولهم الحقيقة عما يشعرون به يلجؤون إلى رد الفعل تجاه هذا الشعور، ويفشلون في التفكير،
إذ يعتريهم هذا الخوف القديم فيدفعهم إلى الذهاب إلى العمل آملين أن يطرد المال خوفهم، لكنه لا يفعل ذلك، فينتابهم خوفهم القديم فيعودون إلى العمل آملين أن يهدئ المال من مخاوفهم، ومرة أخرى لا يفعل هذا، ويبقيهم الخوف عالقين في شرك العمل وجني المال، ثم العمل وجني المال، آملين أن يذهب خوفهم، لكن هذا الخوف يستيقظ معهم في كل مرة يستيقظون فيها، كما يبقي هذا الخوف القديم ملايين الناس أيقاظا طوال الليل، جاعلا ليلهم قلقا مضطربا، فيستيقظون ويذهبون إلى العمل آملين أن يقتل الشيك المرتب هذا الخوف الذي يأكل أرواحهم، وهكذا يسوق المال حياتهم، ولكنهم يرفضون الاعتراف بهذه الحقيقة، فالمال يهيمن على أحاسيسهم وبالتالي على أرواحهم، وبلوغ الثراء لن يحل المشكلة. إنه من الطبيعي للغاية أن يرغب المرء في شيء أفضل وأجمل وأكثر متعة وإثارة، ولهذا يعمل الناس لجني المال انطلاقا من الرغبة، إذ يرغبون في المال أنهم يظنون أن له قدرة على شراء السعادة، لكن السعادة التي يجنيها المال غالبا ما تكون قصيرة، وسرعان ما يحتاجون إلى المزيد من المال لتحصيل المزيد من السعادة والبهجة والراحة والأمان، وهكذا يظلون يعملون ظانين أن المال سيسكن أرواحهم المهتاجة بالخوف والرغبة، لكن المال لا يمنحهم ذلك، ولا الأثرياء منهم، ففي الحقيقة لم يسعى الكثير من الأثرياء إلى الثراء بسبب الرغبة بل بسبب الخوف، إذ يحسبون المال قادرا على تخليصهم من خشية الافتقار إلى المال ومن الفقر، فيكدسون الأطنان منه فقط ليجدوا أن خوفهم صار أسوأ، إذ هم الآن يخشون فقدانه. وإنني أعرف أناسا جمعوا الملايين ويعتريهم اليوم خوف يفوق ما كان يعتريهم أيام عوزهم، إذ يتملكهم الهلع من فقدانه جميعا، وقد بلغ بهم خوفهم الذي صار بهم إلى الثراء مبلغ السوء، وتعاظم صراخ ذلك الشطر المعوز والواهن من أرواحهم، فلا يرغبون في فقدان منازلهم الرحبة ولا سياراتهم ولا مستوى المعيشة الرفيع الذي أتاحه المال لهم، فيقلقون على ما سيقوله أصدقائهم إنهم فقدوا مالهم جميعا، ويتملك العديد منهم اليأس والعصاب رغم ما يبدو عليهم من أمارات الثراء وما يملكونه من مال وفير. وعدم الرغبة في المال لا تقل في شذوذها عن الهوس به. لا تستجب لعواطفك، فأغلب الناس لا يعرفون أن ما يقوم بالتفكير نيابة عنهم إنما هو عواطفهم، والعاطفة تبقى عاطفة، ولكن عليك تعلم كيف تفكر. على سبيل المثال، أن اعترى المرء خوف من الفقر، فبدلا من المسارعة بالحصول على وظيفة لجني $10 يقتل بها خوفه، يسأل نفسه السؤال التالي: هل الوظيفة هي الحل الأفضل لتجنب هذا الخوف على المدى الطويل؟ في رأيي ستكون الإجابة لا، وخاصة بعد ملاحظتك لحياة المرء كاملة، إذ الوظيفة مجرد حل قصير الأجل لمشكلة طويلة الأجل. إن السبب الرئيسي وراء الفقر أو المعاناة المالية هو الخوف والجهل، وليس الاقتصاد أو الحكومة أو الأثرياء، بل الخوف هو الذي يبقي الناس عالقين بالشرك. الدرس الثاني: لماذا يجب تدريس الثقافة المالية؟ ليس المهم مقدار المال الذي تجنيه، بل مقدار المال الذي تحافظ عليه. ما يقلقني هو أن العديد من الناس يولي اهتماما عظيما للمال وليس لأعظم ثرواتهم، وهو تعليمهم. فإن هيأنا الناس ليكتسبوا المرونة وأن يبقوا عقولهم منفتحة ويواصلوا التعلم، فلسوف يسيرون من ثراء إلى ثراء أكبر متى طالتهم التغييرات. أما إن ظنوا أن المال حل لمشكلاتهم، فأخشى عليهم ما سيواجهونه من أوقات عصيبة، فالذكاء هو ما يحل المشكلات ويجلب المال، أما المال المفتقر إلى الذكاء فهو مال سيتبدد سريعا. ولهذا عندما يطرح الناس السؤال من أين أبدأ أو أخبرني كيف أحقق الثراء سريعا، يصابون بإحباط عظيم في أغلب الأحوال جراء إجابتي، إذ أقول لهم ببساطة ما أخبرني به أبي الثري عندما كنت فتى صغيرا، وهو أنه إن أردت أن تكون ثريا فستحتاج إلى اكتساب المعرفة عن المال. فإن ابتغيت تشييد بناية ضخمة فعليك أولا أن تحفر حفرة عميقة وأن تصب بها أساسا متينا. أما إن كنت ستبني منزلا في ضاحية المدينة فكل ما تحتاج إليه هو أن تصب أساسا بسمك 6 بوصات،
لكن أغلب الناس في غضم سعيهم إلى تحقيق الثراء يحاولون تشييد بناية إمبراطورية ضخمة فوق أساس بسمك 6 بوصات فقط. فإن أردت الوصول إلى الثراء فهذا كل ما ستحتاج إلى معرفته. إنها القاعدة رقم 1، وهي القاعدة الوحيدة. وقد يبدو هذا غريبا، لكن أغلب الناس يغفلون عن مقدار العمق في هذه القاعدة، فأغلبهم يكافح ماليا لأنهم لا يعرفون الفرق بين الأصول والالتزامات. قال الأب الثري: الأثرياء يكتسبون الأصول، أما الفقراء وأبناء الطبقة الوسطى فيكتسبون الالتزامات ويظنوها أصولا. إن الشيء الذي يحدد كون الأصل أصلا ليس الكلمات، إنما هو الأرقام. في المحاسبة ليس المهم الأرقام، بل ما تخبرك به الأرقام، فالأمر أشبه بالكلمات، إذ ليست الكلمات هي الشيء المهم، بل ما تخبرك به هذه الكلمات. إن أنت أردت أن تصبح ثريا فلا بد لك من قراءة الأرقام وفهمها. الأثرياء يتملكون الأصول، بينما يحصل الفقراء والطبقة المتوسطة على الالتزامات. الأصل يضع المال في جيبك، أما الالتزام فيسحب المال من جيبك. إن هذا كل ما تحتاج إلى معرفته حقا. أنفق ببساطة حياتك كلها في شراء الأصول. أما إن أردت أن تصير فقيرا أو أن تكون فردا من الطبقة الوسطى فأنفق حياتك في شراء الالتزامات. فالأثرياء صاروا إلى الثراء لزيادة ما يعرفونه في مجالات شتى عن أولئك المتعثرين ماليا. فإن أردت أن تصير إلى الثراء وأن تستبقي ثروتك فمن المهم لك أن تكتسب المعرفة بطبيعة المال بالكلمات والأرقام على السواء. المزيد من المال لن يحل في الغالب المشكلة، بل إنه في الواقع قد يعجل بحدوثها، إذ المال يفصح بوضوح عن العيوب الإنسانية فينا، حيث يسلط بقعة ضوء على ما نجهله. ولهذا السبب تعود حياة المرء الذي يصير ثريا فجأة، دعنا نقل إنه جناها من خلال إرث آل إليه أو علاوة أو فوز بجائزة لا نصيب، في كثير من الأحيان إلى الفوضى المالية ذاتها، إن لم تسؤ عن تلك التي عاشها قبل حصوله على ذلك المال. فالمال يجسد أنماط التدفق المالي الموجودة بعقلك. فإن كان نمطك هو إنفاق كل ما تصل إليه يدك، فمن الراجح أنه لن تؤدي زيادة ما تملكه من مال إلا لزيادة ما تنفقه. وذاك هو مغزى المقولة القائلة: الأحمق يضيع ماله في غمضة عين. إن أغلب الناس لا يمكنهم معرفة سبب معاناتهم المالية، لأنهم لا يفهمون طبيعة التدفق النقدي. قد يكون الشخص قد تلقى تعليما عاليا وناجحا في عمله، لكنه يعاني أمية مالية. لهذا فهؤلاء الناس يعملون فوق ما يحتاجون إليه، لأنهم قد تعلموا أن يكدوا في العمل، لكنهم لم يتعلموا كيف يجعلون المال يعمل لأجلهم. كثيرا ما قال لي أبي حينما كنت طفلا إن اليابانيين على علم ب3 قوى: قوة السيف، وقوة الدرر، وقوة المرايا. فالسيف يرمز لقوة السلاح، أما الدرر أو الجواهر فترمز لقوة المال، وأما المرايا فترمز لقوة المعرفة بالذات. وهذه المعرفة بالذات طبقا للأسطورة اليابانية هي الكنز الأعظم بين هذه القوى الثلاث. لو استخدم الناس قوة المرآة لتساءلوا: أنستند فيما نفعل للمنطق؟ إذ في أغلب الأحيان وبدلا من الثقة بالحكمة الداخلية تلك العبقرية الكامنة فينا، يتبع الغالبية من الناس مبدأ القطيع، حيث يفعلون شيئا لأن الجميع يفعله، فتراهم يكيفون ذواتهم مع الأوضاع بدلا من مناقشتها. يقال إن خشية الحديث إلى الجمهور تفوق عند أغلب الناس خشيتهم الموت. وطبقا لما يراه المحللون النفسيون، ينبع هذا الخوف من الحديث إلى الجمهور من خشية نبذ الناس، ومن الخوف من الظهور والتعرض للنقد، والخوف من أن يضحى المرء مثارا للسخرية، أو الخوف من الإبعاد. فخوف المرء من أن يصير مختلفا هو ما يمنع غالبية الناس من البحث عن سبل جديدة لحل مشاكلهم. ولهذا قال والدي المتعلم إن اليابانيين يقدرون قوة المرآة أكثر من تقديرهم القوى الأخرى، لأننا عندما ننظر فقط إلى المرآة كآدميين نرى الحقيقة، ولأن السبب الرئيسي الذي يدفع غالبية الناس ليقولوا عليك باللعب في الجانب الآمن هو الخوف. وينطبق هذا على أي شيء، رياضة كانت أم علاقات أم عملا أم مالا.
إن العديد من المشكلات المالية الكبيرة تنبع من اتباع مبدأ القطيع والمزاحمة على ما يقوم به الآخرون. إننا نحتاج بين الحين والحين إلى أن ننظر إلى المرآة وأن نكون أمناء مع حكمتنا الداخلية بدلاً من الاستسلام لمخاوفنا. لماذا يزداد الثري ثراءً ولماذا تعاني الطبقة الوسطى؟ السبب الذي يجعل الشخص الثري يصير إلى ثراء أعظم، حيث يولد عمود الأصول ما يكفي ويزيد من الدخل لتغطية النفقات، مع وجود رصيد يعاد استثماره في عمود الأصول، وهكذا يتضخم عمود الأصول باستمرار، وبالتالي يتعاظم ما يولده من دخل، والنتيجة هي أن الثري يزداد ثراءً. وفي المقابل تجد الطبقة الوسطى نفسها في حالة دائمة من المعاناة المالية، إذ يأتي دخلهم الرئيسي من الراتب، وبتزايد هذا الراتب تتزايد الضرائب المفروضة عليه، فتزداد نفقاتهم تزايدا مساويا للزيادة في رواتبهم، وهذا يحقق معنى سباق الجرذان، فتراهم يعدون منزلهم الاستثمار الرئيسي بدلا من الاستثمار في الأصول المولدة للدخل. إن هذا النمط الذي يعد المنزل استثماراً وتلك الفلسفة التي ترى في زيادة الدخل إمكانية لشراء منزل أرحب أو إمكانية لإنفاق أكبر هو أساس مجتمع اليوم القائم على الدين، حيث تنتهي عملية الإنفاق المتزايد هذه بالعائلات إلى المزيد من الديون وإلى غياب الاستقرار المالي. إن المأساة الحقيقية هي نقص التعليم المالي المبكر هو سبب المخاطرة التي يواجهها أفراد الطبقة الوسطى العاديون، فمنطق لعبهم في الجانب الآمن إنما هو نتاج موقفهم المالي الواهن في أحسن أوصافه. إن قوائم الميزانية لديهم ليست متوازنة، إذ إنهم مثقلون بالالتزامات ومفتقدون أي أصول حقيقية تولد لهم دخلاً، وبالمثل لا يتجاوز مورد دخلهم سوى شيك المرتب الذي يتناولونه مقابل عملهم، فيعتمدون في سبل معيشتهم تماماً على أصحاب أعمالهم. ولهذا عندما تواتيهم صفقة العمر لن يسع هؤلاء الناس انتهاز فرصتها، إذ سيتوجب عليهم اللعب في الجانب الآمن، وذلك ببساطة لأنهم يكدحون في عملهم ويسددون الشريحة الكبرى من الضرائب. وكما ذكرت في مستهل هذا القسم، فإن أهم قاعدة عليك تطبيقها هي معرفة الفرق بين الأصول والالتزامات، فعليك فور تمييزك بينهما أن تركز جهدك على امتلاك الأصول المولدة للدخل وحدها، فذلك هو السبيل الأفضل لسلوك الدرب المؤدي إلى الثراء. واستمر في ذلك، وستتزايد بنود عمود الأصول في ميزانيتك، وركز على إنقاص كل من الالتزامات والنفقات، فهذا ما سيتيح المزيد من المال للاستمرار في التدفق في عمود الأصول. وسرعان ما ستنمو قاعدة أصولك مخولة إياك التطلع إلى استثمارات أكبر. الثروة هي قدرة شخص على البقاء حيا لأطول وقت، أو هي إلى متى يمكنني النجاة إن أنا توقفت عن العمل اليوم. فبخلاف الدخل الصافي الجدير بالتقدير، ييسر هذا التعريف صياغة مقياس دقيق لمعرفة هذا، وها قد صار بوسع الآن قياس ومعرفة أين أنا من أهداف الرامية لتحقيق الاستقلال المالي. ورغم أن هذا الدخل الصافي يشتمل غالباً على تلك الأصول غير المولدة للسيولة، كتلك الأشياء التي أتيت بها وتقبع الآن في مرآبك، تقدر الثروة بمقدار المال الذي يولده مالك، ويتيح تبعاً لهذا مقدار العافية المالية المتاحة لك. إن الثروة هي مقياس التدفق النقدي من عمود الأصول مقارنة بعمود الالتزامات. إنني الآن لدي دخل تولده أصول شهريا يغطي تمام النفقات الشهرية، فإن ابتغيت زيادة نفقاتي فعلي أولا أن أزيد من التدفق النقدي الذي تولده الأصول للحفاظ على هذا القدر من الثروة. لاحظ هنا أنني قد استغنيت عند هذه النقطة عن راتبي، فقد ركزت على النجاح في ملء خانة خاصة بالأصول وهبتني الاستقلال ماليا. فإن تركت وظيفتي اليوم فسيكون بوسع تغطية نفقاتي الشهرية بالتدفق النقدي المتولد عن الأصول التي أحوزها. إن هدفي التالي سيكون تعظيم التدفق النقدي الذي تولده أصولي لأعيد استثماره في خانة الأصول، فكلما زاد مقدار المال الذي يذهب إلى خانة الأصول تعاظمت محتويات هذه الخانة، وكلما تعاظمت الأصول التي بحيازتي تعاظم التدفق النقدي المتولد عنها.
وطالما أبقيت على نفقاتي في مستوى أدنى من التدفق النقدي الذي تولده هذه الأصول، وسيرد إلي المزيد والمزيد من الدخل المتولد عن موارد غير موارد العمل الجسدي. الدرس الثالث: اعتني بعملك الخاص. الأثرياء يركزون على خانة الأصول الخاصة بهم، فيما يركز سواهم على بيان الدخل الخاص بهم. لقد ختم الفصل السابق بالأشكال التي توضح كيف يعمل الأفراد لصالح كل الجهات كائنة ما كان إلا أنفسهم، إذ يعملون بادئا ذي بدء لمالك المنظمة، ثم للحكومة من خلال ما يسددونه من ضرائب، وأخيرا للمصرف الذي يدينهم بالقرض العقاري. السر رقم 3 من أسرار الأثرياء هو اعتني بعملك الخاص. في الأغلب تأتي المعاناة المالية نتاجا لأناس يعملون طوال حياتهم عند شخص آخر، ولهذا سيجد العديد من الناس أنهم يقتربون من أيامهم الأخيرة في العمل دون أن يمتلكوا شيئا يوازي سنوات من العمل والجهد. هناك فارق كبير بين مهنة المرء وعمله، ولكي يتحقق الأمان المالي للفرد فإنه يحتاج إلى التفكير في عمله الخاص. وعملك الخاص هذا هو ما يدور حول الخانة الخاصة بالأصول بخلاف خانة الدخل الخاصة بك. وكما تقرر سابقا، فإن القاعدة الأولى هي أن تعرف الفرق بين الأصول والالتزامات وأن تبتاع الأصول. فالأثرياء يركزون على خانة الأصول الخاصة بهم، بينما يركز سواهم على بيان الدخل الخاص بهم. إن السبب الأساسي في تحفظ الفقراء والطبقة الوسطى ماليا، بمعنى قولهم إنني لا أحتمل خوض المخاطرة، هو افتقارهم إلى القاعدة المالية للانطلاق، فتراهم مرتهنين بوظائفهم وغير قادرين إلا على اللعب في الجانب الآمن. ابدأ بالتفكير في عملك الخاص واحتفظ بوظيفتك اليومية، ولكن اشرع في ابتياع أصول حقيقية، لا التزامات أو ممتلكات شخصية تخلو من القيمة بعد إحضارك إياها لمنزلك، حيث ستخسر السيارة ما يقرب من 25% من سعر شرائها فور خروجك بها من متجر بيعها. ونصيحتي للبالغين أن أبقوا على نفقاتكم متدنية وقللوا من التزاماتكم، واعملوا جاهدين على حيازة قاعدة صلبة من الأصول. أما بالنسبة للصغار الذين لم يتركوا بعد منازل والديهم، فإنه من المهم للوالدين تلقينهم الفرق بين الأصول والالتزامات. أعينوهم على الشروع في تكوين خانة قوية من الأصول. إنني ما كنت لأشجع أي شخص على أن يفتتح شركة ما لم يكن يرغب في ذلك حقا، فما كنت لأحب أن تناط تلك المهمة بأحد غير مستعد لها. إن هناك أوقاتا لا يجد الناس فيها وظائف، فيكون في افتتاح الشركة حلا لهم، لكن الرياح قد تأتي بما لا تشتهي السفن، إذ تغلق 9 شركات من كل 10 في غضون 5 سنوات. أما تلك التي تعيش لفترة تتجاوز السنوات 5 فتنتهي 9 من كل 10 منها إلى الفشل هي الأخرى. ولهذا فإنني لا أزكي لك أن تفتتح شركة خاصة ما لم تكن ترغب ذلك حقا، وإلا فاحفظ عليك وظيفتك وفكر في عملك الخاص. وعندما أقول فكر في عملك الخاص، فإنني أعني بذلك أن تكون عمود أصولك وأن تحتفظ بتلك الأصول قوية، فلا تسمح لأي ضرار يدخل فيه بأن يتسرب منه. وفكر في الأعمال على النحو التالي: عندما يدخل دولار في خانة أصولك يصير عندك موظفا، وأفضل شيء في المال أنه يبقى عاملا طوال 24 ساعة يوميا، وأن بإمكانه الاستمرار في العمل لأجيال كثيرة. لذا فأبقي عليك وظيفتك وكن موظفا مجتهدا في عمله، ولكن في الوقت ذاته يبقى عاملا على تكوين خانة الأصول الخاصة بك. إن ما يفعله أغلب الناس هو الهرولة فجأة والإقدام على ابتياع سيارة جديدة أو سلعة أخرى من سلع الرفاهية ببطاقة الائتمان، وقد يكون ذلك بسبب أنهم قد شعروا ببعض الملل وأرادوا لعبة جديدة وحسب. لكن حيازة الرفاهية من خلال البطاقة الائتمانية فعل غالبا ما يدفع المرء إلى الندم الحقيقي عاجلا أو آجلا على تلك الرفاهية، إذ يضحي الدين الذي أتى بتلك الرفاهية عبئا ماليا. الدرس الخامس: الثري يبتكر سبلا للحصول على المال. في العالم الواقعي كثيرا ما يكون التوفيق حليفا للشخص الجريء وليس الشخص الذكي. لدينا جميعا إمكانيات عظيمة وبوركنا بعطايا شتى،
لكن ما يثنينا جميعا هو درجة ما من درجات الشك في الذات. فليس الافتقار البالغ إلى المعلومات التقنية هو ما يكبلنا، ولكن نقص الثقة بالذات هو ما يفعل ذلك، وهو فينا جميعا ولكن على درجات. فور انتهاء المدرسة يعرف أغلبنا أن مدار النجاح في الحياة ليس متوقفا على الدرجة الجامعية ولا الدرجات الحسنة. ففي الحياة الواقعية بعيدا عن الأكاديميات يتطلب منك تحقيق النجاح شيئا أكثر من الدرجات الحسنة. هذا الشيء ينعته الناس بالشجاعة أو الجرأة أو التهور أو التبجح أو البراعة أو العناد أو الذكاء الحاد. فهذا العامل أيا كان اسمه هو الذي يحدد في النهاية مستقبل الفرد أكثر مما تحدده له درجته المدرسية. وكمعلم أدركت أن الخوف الزائد ونقص الثقة بالنفس هما ما يحبطان من تفوق المرء. ولكم حطم قلبي رؤية طلبة يعرفون الإجابات لكنهم يفتقرون إلى الشجاعة في قولها. وفي أغلب الأحيان ليس الذكي هو من يفوق أقرانه في الحياة الواقعية، بل العنيد منهم هو من يفعل ذلك. يتطلب تفوقك المالي كلا من المعرفة الفنية والشجاعة، فإن كان خوفك شديدا فسيقمع عبقريتك. ولهذا أحث الطلبة في فصول الدراسية على تعلم خوض المخاطرة، وأن يكونوا عنيدين، وأن يدعوا العبقرية فيهم تحول خوفهم إلى قوة وتألق. لكن تشجيع إياهم هذا وإن نجح مع بعضهم لم يزد على أن أخاف البعض الآخر. بالنسبة لأغلب الناس، وعندما يتعلق الأمر بالمال، يفضلون خوض اللعبة من الجانب الآمن. فكان لزاما علي طرح أسئلة مثل: لما قد أخوض المخاطرة؟ ولما علي أن أتثقف ماليا؟ من ثم أجيب: فقط ليصير في يدي المزيد من الخيارات. منذ 300 عام مضت كانت الأرض تمثل الثروة، ومن تملك الأرض أصبح مالكا للثروة. تلا ذلك قيام مصانع وضخ إنتاج، وسطعت الشمس على البلدان المنتجة، وأصبحت المصانع تمثل الثروة، وأصبح الصناعيون ملاك هذه الثروة. أما اليوم فالثروة هي المعلومات، والشخص الذي يحوز المعلومات الطازجة في أوانها هو الشخص الذي يحوز الثروة. والمشكلة هي أن المعلومات في كل مكان بالعالم حولنا في سرعة البرق، ولن يعود بالإمكان تحجيم الثروة الجديدة بالحدود الإقليمية كما حدت الأراضي والمصانع من قبل، وستضحي التغيرات أسرع وأعمق. أرى العديد من الناس يعانون اليوم ويعملون بكد أكبر، لا لشيء إلا لأنهم ببساطة يتشبثون بالأفكار العتيقة، فتراهم يودون أن تجري الأشياء على منوالها القديم ويقاومون التغير. وإني لأعرف أناسا يخسرون وظائفهم أو منزلهم، فيلومون التقنية أو الاقتصاد، أو ينحون باللوم على رؤسائهم في العمل لأنهم يفشلون في إدراك أن المشكلة قد تكون فيهم هم. فالأفكار القديمة هي التزامهم الأكبر، وهي من الالتزامات لأنهم ببساطة يفشلون في إدراك أنه بينما كانت فكرة أو أسلوب القيام بشيء ما أصلا بالأمس، فإن الأمس قد ولى. إن أعظم أصولنا على الإطلاق هو العقل، فإن أحسننا تدريبه فسيمكنه تحصيل ثروة طائلة فيما يقارب طرفة عين، إذ أصبحت الثروة اليوم على النقيض تماما مما صورته مخيلة الملوك والملكات منذ 300 عام مضت. كما أن العقل غير المدرب بوسعه هو الآخر أن يتسبب في فقر مدقع يبقى ما بقيت حياة الناس بتلقينهم إياه لعائلاتهم. أما في عصر المعلومات فيتعاظم المال بصورة فلكية، فيثري القلة بلا مبرر من لا شيء. إن الذكاء المالي هو جماع المهارات الفنية الأربع التالية: المحاسبة هي المعرفة المالية أو القدرة على قراءة الأرقام، وهي مهارة ضرورية إذا أردت أن تؤسس شركة أو تقيم استثمارات. 2. الاستثمار هو علم توظيف المال لتوليد المزيد من المال. 3. فهم الأسواق هو علم العرض والطلب. 4. المعرفة باللوائح المحاسباتية والتنظيمية والقومية لتستطيع خوض اللعبة طبقا لهذه القوانين. إن هذا الأساس الجوهري أو المزيج من تلك المهارات هو ما يحتاج إليه المرء لينجح في مسعاه لتحصيل الثروة. إن النقطة التي أود الإشارة إليها هنا هي أن الاستثمارات تأتي وتذهب، وأن السوق تزدهر وتركض، وأن الاقتصاد يسوء ويتحسن،
وستظل فرص العمر تواتيك طوال حياتك، بل وفي كل يوم من أيامها، لكننا نفشل في أغلب الأحيان في أن نرى هذه الفرص، لكنها لا تزال هناك. وكلما تغير العالم وتغيرت التقنية معه، سنحت الفرص لتحقق الأمان المالي لك ولأسرتك ولأجيال أخرى. إن من الأمور المعينة لك على ترقية ذكائك المالي ما دمت حياً هي ببساطة تجلي الفرص بين يديك، وكلما زاد ذكاؤك المالي سهل عليك النفاذ إلى حقيقة الفرصة التي أمامك. فذكاؤك المالي هو الذي يستطيع اكتشاف الصفقات الرديئة أو يحيلها إلى رابحة، وكلما تعلمت ووجدت المزيد لتعلمه ازداد ما تجنيه من المال بيسر، إذ تتوافر لك الخبرة والحكمة كلما مضت بك السنون. إنني أنظر إلى مالي على أنه يشبه ممارستي للعبة التنس، حيث ألعب بإتقان وأرتكب أخطاء ثم أصححها، ثم أرتكب المزيد من الأخطاء لأعود لأصححها وأصير أكثر إتقانا. فإن خسرت اللعبة فسآتي إلى الشبكة وأصافح خصمي مبتسما قائلا: أراك السبت المقبل. إن هناك نوعين من المستثمرين. النوع الأول والأكثر شيوعاً هم الذين يبتاعون باقة من الاستثمارات، حيث يقومون بالتحدث مع أحد مخططي المال ثم يبتاعون شيئاً ما. إن هذا لا يعد سبيلاً بسيطاً ونظيفاً للاستثمار، فمثله مثل المتسوق الذي يدلف إلى المتجر ويبتاع أحد الحواسب الموضوعة فوق الرفوف. النوع الثاني هم المستثمرون الذين يبتكرون وسائل تجميع الاستثمارات، حيث يقوم المستثمر من هذه الفئة بتجميع شتات الصفقة، تماماً كأولئك الذين يقومون بتجميع مكونات الحاسب الآلي معاً، أي أن الأمر معهم يبدو كتفصيل للصفقة. وفيما لست أعرف الكثير عن تجميع مكونات الحاسب الآلي معاً، فإنني أعرف كيف أجمع شتات الفرص، أو أعرف أولئك الذين يقومون بذلك. إن هذا النوع الثاني من المستثمرين ربما يكون هو أعلى أنواع المستثمرين احترافية، إذ قد يستغرق الأمر سنوات لتجميع العناصر المشتتة معاً. وهذا النوع الثاني من المستثمرين هو الذي شجعني والدي الثري على أن أكون عليه. ومن المهم أن يتعلم المرء كيف يقوم بتجميع القطع معاً، لأن ذلك هو السبيل لتحقيق المكاسب الضخمة، وهو السبيل للخسارة الفادحة في بعض الأحيان إن أتت الرياح بما لا تشتهي سفنك. فإن أردت أن تكون مستثمراً من النوع الثاني فستحتاج إلى اكتساب 3 مهارات، وهذه المهارات الثلاث هي: 1. مهارة العثور على الفرص التي يغفلها سواك، سترى بعقلك ما تغفل عنه أعين الناس. 2. مهارة تنمية المال، من يرغب في أن يكون من هذا النوع الثاني من المستثمرين فسيحتاج إلى أن يعرف كيفية إنماء المال. 3. مهارة إدارة الأذكياء، إن الأذكياء هم من يعملون مع شخص أو يوظفون شخصاً أكثر منهم ذكاءً، وعندما تحتاج إلى مشورة تيقن من أنك أحكمت انتقاء من يشير عليك. نعم، هناك الكثير أمام المرء ليتعلمه، لكن المكافأة ستكون كبيرة. فإن لم ترغب في اكتساب هذه المهارة فإنني أزكي لك بشدة أن تكون مستثمراً من النوع الأول، فما تعرفه هو ما يشكل ثروتك الكبرى، وما لا تعرفه هو المخاطرة الكبرى. هناك دوما مخاطرة، فتعلم كيف تتعامل معها بدلاً من أن تتجنبها كلية. الدرس السادس: ليكن عملك بهدف التعلم لا جمع المال. كان الأمان الوظيفي يعني كل شيء لوالد المتعلم، أما التعلم فكان يعني كل شيء لوالد الثري. أغلب الناس ليسوا بحاجة سوى أن يتعلموا ويتقنوا مهارة واحدة لتتضاعف دخولهم أضعافا مضاعفة. ولقد ذكرت سالفا أن الذكاء المالي إنما هو جماع المعرفة بالمحاسبة والاستثمار وبالسوق وبالقانون، إذ إن الناس لا يعرفون عندما يتعلق الأمر بالمال سوى مهارة واحدة، وهي الكدح في العمل. الفكرة الدائمة سواء في سوق العمل أو المدرسة هي فكرة التخصص، بمعنى أنك إن أردت جني المزيد من المال أو نيل الترقية في عملك فعليك أن تتخصص. وهذا هو السبب في أن الأطباء البشريين يبادرون إلى التخصص في مجال طبي معين كطب الأطفال أو طب تقويم العظام،
والأمر هو ذاته بالنسبة للمحاسبين ومهندسي المعمار والمحامين والطيارين وسائر من سواهم. لقد آمن أبي المتعلم بالفكرة ذاتها، ولهذا بلغ ذروة السعادة يوم نال أخيرا درجة الدكتوراه. لكنه صرح مرارا بأن الجامعات تكافئ هؤلاء الذين يدرسون المزيد والمزيد عن القليل. كان هذا في حين شجعني أبي الثري على فعل النقيض، حيث كانت نصيحته لي: أنت بحاجة إلى أن تعرف شيئا عن كل شيء. ولهذا كنت أتنقل طوال سنوات بين مجالات عمل مختلفة في شركاته. فعملت لفترة في قسم المحاسبة، وقد سمح لي بذلك رغم أنني لم أدرس المحاسبة مطلقا لأتشرب رحيق هذا المجال، فقد عرف أنني من خلال ذلك سأكتسب الحس بما هو مهم وبما هو غير مهم. هناك نظرية إدارية، وهي متعلقة بأن الموظفين يعملون بأقصى ما بوسعهم لكي لا يطردوا من مؤسساتهم، فيما يدفع لهم أصحاب العمل أقل مما يقبلونه حتى لا يتركوا عملهم. ونظرة منك إلى جداول الرواتب في أغلب المنظمات ستريك أن هناك درجة من الصحة في هذه النظرية. المحصلة النهائية لهذا هي أن أغلب العاملين لا يحققون أي تقدم في حياتهم العملية، إذ يتبعون ما لقنوه من قبل: احصلوا على وظيفة آمنة. ويركز أغلبهم على العمل لقاء مقابل ومنافع تفيدهم على المدى القصير، لكنها تمثل لهم كارثة على المدى الطويل. وبدلا من هذا، أنصح الناشئين بأن يسعوا إلى العمل مقابل التعلم لا مقابل كسب المال، وأن يتعرفوا على المهارات التي عليهم اكتسابها قبل سلوك مجال وظيفي بعينه والوقوع في شرك سباق الجرذان. بالنسبة لأولئك المحايدين فيما يتعلق بفكرة العمل لقاء تعلم شيء ما، فإليهم مقولة التشجيع التالية: إن الحياة أشبه كثيرا بالذهاب إلى صالة الألعاب الرياضية، إذ الجزء الأكثر إيلاما فيها هو أخذك القرار بالذهاب، وفور إقدامك على هذا يصبح ما بعده يسيرا. فلكم مررت بأيام عديدة مثل للذهاب إلى صالة الألعاب الرياضية شيئا مروعا، ولكن فور ذهابي إلى هناك وشروعي في تمرين جسدي يتحول الأمر إلى متعة، وأشعر بالسعادة في كل مرة بعد أن أنتهي أن أشارت علي نفسي بالمجيء. إن العالم مليء بموهوبين فقراء، وهم في الأغلب فقراء ماليا أو يجنون أقل مما يستحقونه، ليس بسبب ما يعرفونه بل بسبب ما لا يعرفونه. أما أهم المهارات المتخصصة فهي مهارات البيع وتفهم طرائق التسويق. إنها القدرة على البيع، وبالتالي القدرة على الاتصال مع غيره من بني البشر، سواء كانوا عملاء أو موظفين أو رئيسا في العمل أو رفيق حياة أو أحد الأبناء. فتلك هي المهارة الأساسية المطلوبة لتحقيق النجاح، كما أن مهارات الاتصال المتمثلة في المهارات التحريرية والتحدث والتفاوض هي جميعا مهارات لا غنى عنها لتحقيق هذا النجاح. إن مهارة التواصل مهارة لا أنفك أعمل على ترقيتها بحضور الدراسات الخاصة بها أو بشراء الأشرطة التعليمية حتى أعمق من معرفتي بها. وكما ذكرت، كانت مشقة أبي في العمل تزداد كلما ازدادت جدارته، ورغم الزيادة التي طرأت على راتبه تلاشت حريته في الاختيار، وأدرك فور أن سرح من العمل الحكومي كم كانت المخاطرة تحيط بمستقبله المهني، فكان أشبه بالرياضيين المحترفين الذين يتعرضون فجأة للإصابة أو يصبحون أكبر سنا على الاستمرار في اللعب، فتنقضي الأيام التي كانوا يتقاضون فيها العوائد المجزية، ولا تبقى لهم سوى مهارات ضئيلة هي كل ما يمكنهم التعويل عليه. أما والدي الثري فقد شجعني على أن أكسب معرفة ولو قليلة في كل شيء، فشجعني على أن أعمل مع أناس أكثر ذكاء مني وأن أجمع الأذكياء ليعملوا معا كفريق، فذلك ما يطلق عليه اليوم تعاون الاختصاصات الفنية. أعرف مهارتين أكثر أهمية من البيع والتسويق، وهما مهارتان تستعصيان على أغلب الناس في الأساس لخوفهم من الرفض، فكلما حسنت من مهارات اتصالك بالناس وتفاوضك معهم والتغلب على خوفك من رفضهم صارت حياتك أيسر. إن التخصص الفني له حسناته كما له مثالبه،
فلدي أصدقاء يعدون من العباقرة، لكنهم يفتقرون إلى حسن التواصل مع غيرهم من بني البشر، ونتيجة لهذا لا ينالون سوى الفتات. وإنني لأنصح لهم أن ينفقوا عاماً من أعمارهم في اكتساب مهارة البيع، فحتى لو لم يكسبوا شيئاً جراء ذلك فسوف يرقون من مهاراتهم في الاتصال، وهذا مكسب لا يقدر بثمن. وإضافة لحاجتنا إلى أن نكون متعلمين وبائعين ومسوقين جيدين، فإننا نحتاج إلى أن نكون معلمين جيدين وطلابا مجدين، إذ نحتاج إلى اكتساب القدرة على البذل في مقابل التلقي حتى نحقق الثراء الحقيقي. والغالب في حالات المعاناة المالية أو المهنية أن يكون هناك قصور في البذل والتلقي، وإنني لا أعرف كثيرين صاروا إلى الفقر لأنهم ليسوا طلبة ولا معلمين جيدين. لقد كان كل من أبواي كريما، وكل منهما أخذ تعهدا على نفسه أن يبذل من ذاته قبل أن يأخذ من غيره، وكان التدريس إحدى وسائلهما في العطاء، وكلما كان يبذلان كان يأخذان في المقابل. أما الفارق الجلي فيما كان يبذلانه فهو فيما يتعلق بالمال، فقد بذل أبي الثري الكثير من المال للمؤسسات الدينية وللجمعيات الخيرية ولمؤسسته. لطالما قال أبي المتعلم: عندما يفيض معي بعض المال الزائد سأبذله للآخرين. لكن المشكلة تمثلت في عدم توافر مال فائض أبدا، وهكذا استمر في كدحه ليتكسب بعض المال الزائد بدلا من أن ينتبه إلى أهم قانون من قوانين جمع المال، وهو قانون ابذل لتأخذ في المقابل، بل آمن بدلا من ذلك بقانون خذ أولا وحينها اعمل على بذله. الفصل السابع: التغلب على المعوقات. الفارق الأساسي بين الشخص الثري والشخص الفقير هو كيفية تعامل كل منهما مع الخوف. رغم تعلم الناس واكتسابهم المعرفة المالية، تظل هناك عوائق تحول بينهم وبين تحقيق الاستقلال المادي، وإليك أسباب 5 تفسر لما لا يزال أصحاب المعرفة المالية مقصرين في تكوين خانة أصول وافرة بما يكفي لتوليد مقدار كاف من التدفق النقدي. والأسباب 5 هي: 1. الخوف. 2. السخرية المريرة. 3. الكسل. 4. العادات السيئة. 5. التكبر. التغلب على الخوف. إن الخوف من فقدان المال خوف معترف به، وهو خوف يعتري الناس جميعا حتى الأثرياء منهم، لكن مكمن المشكلة ليس في الخوف بل في كيفية تعاملك معه. إنه يتمثل في كيفية التعامل مع الخسارة. إن كيفية التعامل مع الفشل هي التي تحول مسار حياة الإنسان، وينطبق هذا على كل شيء في حياة المرء وليس على المال وحده. والفارق الجوهري بين الفقير والثري هو في كيفية تعامل كل منهما مع هذا الخوف. لقد كان أبي الثري متفهما لرهاب فقدان المال، وكان يقول: يصيب بعض الناس الذعر لرؤية الثعابين، في حين يصيب الذعر آخرين خشية فقدان المال، وكل منهما صورة من صور الرهاب. وكان الحل الذي قدمه لمشكلة الخوف من خسارة المال متمثلا في العبارة التالية: إذا أردت تجنب المخاطرة وتلافي الخسارة فابدأ مبكرا، فإن بدأت في صغرك فسيكون يسيرا عليك أن تصبح ثريا. ولن أخوض في هذا الأمر الآن، لكن هناك فارقا كبيرا بين شخص بدأ استثماره للمال في سن 20 وآخر بدأ ذلك في سن 30، وهو فارق جوهري. ولقد دأب أبي الثري على إخباري بأن السبب الأكبر في قلة من يحققون النجاح المالي هو أن أغلب الناس يعمدون للعب الآمن، فكان يقول: يخشى الناس الخسارة كثيرا ما يؤدي بهم في النهاية إلى الخسران. ولقد قال فران تاركنتون الظهير الربعي الشهير بالدور الوطني لكرة القدم الأمريكية الشيء نفسه بطريقة أخرى، وهو أن معنى الربح هو ألا تخشى الخسارة. ولقد لاحظت في حياتي الخاصة أن المكسب عادة ما يتبع الخسارة، فقبل أن أنجح في اعتلاء دراجة سقطت عنها مرات كثيرة، ولم يحدث أن قابلت لاعب جولف لم يخطئ قط في تصويب الكرة، وكذلك لم أقابل شخصا واحدا صار إلى الثراء ولم يخسر ماله قط.
إن أحد أسباب عدم تحقيق أغلب الناس النجاح المالي هو أن خوفهم من خسارة المال يفوق بمراحل متعة صيرورتهم إلى الثراء. إن الفشل يلهم الناجحين، والفشل يهزم الخاسرين. هذا هو سر الناجحين الأعظم، وهو السر الذي لم يعرفه الخاسرون. فالسر الأكبر للناجحين هو أن الفشل مثار إلهام للنجاح، ولهذا لا تجدهم خائفين من الخسارة. إنهم يكرهون الخسارة، ولهذا يعرفون أنها ستلهمهم أن يصيروا أفضل. فهناك فارق كبير بين كراهية الخسارة والخوف منها. إن غالبية الناس يخشون خسارة المال فيخسرونه في النهاية، وهكذا يفلسون ورأس مالهم الفتات. إنهم يخوضون لعبة مال آمنة وضئيلة، فتجدهم يبتاعون دورا أرحب وسيارات أكبر، لكنهم لا يستثمرون استثمارات كبيرة. فإن كانت عندك أي رغبة في تحقيق الثراء، فلا بد لك من اتباع مبدأ التركيز، ولتضع كثيرا من بيضك في القليل من السلال، ولا تتبع الفقراء والطبقة الوسطى فيما يفعلون بأن تضع القليل من بيضك في الكثير من السلال. وركز، أي اتبع طريقا واحدا حتى تبلغ النجاح. فإن كنت تكره الخسارة فمارس اللعبة بحذر، وإن كانت الخسارة توهنك فمارس اللعبة بحذر. ضع أموالك في استثمارات متوازنة. وإن كنت قد بلغت 25 من العمر وكان الفزع ينتابك من خوض المخاطرة، فلا تسعى إلى التغيير. عليك اتباع مبدأ الأمان، ولكن بادر بوضع بيضك في العش مبكرا، لأن الأمر يستغرق وقتا طويلا. التغلب على السخرية المريرة. كل منا تساوره الشكوك عن نفسه، فتارة يقول: لست ماهرا بما يكفي، لست ذكيا، فلان وفلان أفضل مني. أو يحدث أن تشلنا شكوكنا هذه، فنعمد للعب لعبة ماذا لو انهار الاقتصاد فور قيام بالاستثمار؟ ماذا لو خرجت الأمور عن نطاق السيطرة ولم يسعني رد المال؟ أو نحدث أنفسنا بأن هناك أصدقاء وأحبة سيذكروننا بنقاط القصور فينا، طلبنا منهم تعريفنا بها أم لم نطلب؟ وتقع كلمات التشكيك تلك علينا موقعا ثقيلا نفشل معه في الإقدام على شيء، فيعترينا شعور رهيب بالخوف، ونعجز في بعض الأحيان عن النوم، ونفشل في أن نمضي قدما، فنركن لما هو آمن بينما تتجاوزنا الفرص، ونجلس ناظرين إلى الحياة وهي تتجاوزنا ونحن مشتتين. لقد شعرنا جميعا بهذا مرة على الأقل في حياتنا، وتكرر عند البعض أكثر من الآخر. لقد قال لي أبي الثري إن الساخرين لا ينجحون أبدا، كما كانت له مقولة أخرى محببة إلى نفسه، وهي: الشك والمخاوف هي ما يولد السخرية. فترى الساخرين يعمدون لانتقاد الأمور، فيما يعمد الرابحون إلى تحليلها. وكان يقول مفسرا إن السخرية عين عمياء، بينما عين التحليل مبصرة. فالتحليل والتمعن في الأمور هما ما يخولان الرابحين رؤية ما يتعامى عنه الساخرون، ورؤية الفرص التي يفوتها كل من عاداهم، ورؤية ما غفل الناس عنه هي مفتاح أي نجاح. ولهذا كلما أسمع الناس يشددون على ما لا يحبون بدلا من التشديد على ما يرغبون فيه، أعلم يقينا أن اللغط قد تعالى داخل رؤوسهم، وأن المخاوف قد هيمنت على عقولهم. هكذا يتلافون عمل ما لا يحبونه، لكنهم يدفعون في المقابل ثمنا باهظا، فربما لا ينالون ما أرادوه في الحياة مطلقا، فبدلا من تحليل الموقف يدفعه خوفهم لإلغاء عقولهم. التغلب على الكسل. إنني اليوم أقابل أناسا لم يسمح لهم انشغالهم برعاية ثرواتهم، كما أن هناك أناسا لا يسمح لهم انشغالهم بمراعاة صحتهم، والسبب في الحالتين واحد: انشغالهم، إذ يجدون فيه وسيلة لتجنب شيء ما لا يرغبون في مواجهته، وهم ليسوا بحاجة إلى من يخبرهم بذلك، إنهم يعلمون ذلك من أنفسهم تمام العلم، بل في الواقع يتمثل رد فعلهم إن أنت ذكرتهم بتلك الحقيقة في الغضب والسخط عليك. فإن لم يكن انشغالهم في العمل أو بشؤون أطفالهم، فإنهم يتشاغلون بمشاهدة التلفاز أو الصيد أو لعب الجولف أو التسوق، لكنهم يعلمون طوال الوقت أنهم يتجنبون شيئا مهما. وتلك هي الصورة الأكثر شيوعا للكسل، أي الكسل بالانشغال. التغلب على العادات السيئة.
تعد حيواتنا انعكاسا لعاداتنا أكثر منها انعكاسا لتعليمنا. لقد كان إجبار نفسي على التفكير في كيفية جني المزيد من المال أشبه بالذهاب إلى المركز الرياضي والعمل على إنقاص وزني، فكلما كنت أدرب عضلاتي المالية الذهنية كنت أصير أقوى. التغلب على التكبر. اعتاد أبي الثري أن يقول لي: ما أعرفه يعود علي بالمال، أما ما أجهله فهو الذي يفوت علي جني هذا المال. وفي كل مرة يحيط بي جهلي كنت أخسر فيها المال، لأنني كنت جاهلا، فإنني أؤمن بأن ما لا أعرفه ليس مهما. لقد وجدت العديد من الناس يعمدون إلى الكبر إخفاء لجهلهم. يحدث هذا في الأغلب حين أناقش القوائم المالية مع المحاسبين أو حتى مع المستثمرين الآخرين. إنك تراهم يلجؤون للتبجح في أثناء المناقشة، ويضحي جليا لي أنهم لا يعرفون ما الذي يتحدثون عنه، وهم لا يكذبون، لكنهم لا يقولون ما هو صواب. هناك الكثير من العاملين في مجالات المال والتمويل والاستثمارات لا يعرفون على وجه الحقيقة ما الذي يتكلمون عنه، ولا يختلف أسلوب أغلب من يعمل في صناعة المال عن أسلوب باعة السيارات المستعملة. فعليك عندما تدرك أنك جاهل بأمر ما أن تشرع بتعليم نفسك، سواء على يد شخص عليم بهذا الأمر أو أن تقرأ كتابا يدور حول هذا الأمر. الفصل الثامن: البداية. يوجد ذهب في كل مكان، ولكن معظم الناس غير مؤهلين لرؤيته. وددت قول إن جمع الثروة كان يسيرا علي، لكنه لم يكن كذلك. وللإجابة عن السؤال من أين أبدأ، أعرض على السائل عملية التفكير التي أقوم بها يوميا، حيث إنه من اليسير حقا أن يعقد المرء صفقات رابحة. وأعدك بأنك سترى هذا، فالأمر أشبه بركوب الدراجات، حيث تعاني قليلا في بادئ الأمر، ثم ما يلبث الأمر أن يصير هينا، وهذا شيء ينطبق على الناس جميعا. لكن خوض المعاناة التي تسبق جني المال والعزم على المضي هي التي تميز بين الناس. إن لم تكن جزءا من القطيع، فإنني أقترح عليك الخطوات التالية لتوقظ بها ذكاءك المالي، وهي الخطوات التي عملت أنا شخصيا بها. فإن رغبت في اتباع بعضها دون الأخرى فلك هذا، أما إن لم ترغب في اتباع أي منها فعليك أن ترسم خطواتك بنفسك، فذكاؤك المالي لا يفتقر إلى القدرة على رسم طريقه بنفسه. 1. اعثر على سبب يفوق الواقع. قوة الروح. إن السبب أو الهدف إنما هو مزيج لما يرغب فيه أحد وما لا يرغب فيه. فعندما يسألني الناس ماذا كان المبرر وراء رغبتي في الثراء، أجيبهم بأنه كان مزيجا من الحاجات العاطفية العميقة ونقيضها. إن لم تكن تلك المبررات قوية بما يكفي، فقد تقدر عوائق الدرب الذي تعترضك على إيقافك. 2. اتخذ خيارات يومية. قوة الاختيار. إن الاختيار هو السبب الرئيسي في رغبة الناس في الحياة في بلد متحرر، إذ نرغب في أن تتوافر لدينا قدرة على الاختيار. يختار أكثر الناس ألا يكونوا أثرياء، فبالنسبة ل90% من الناس يمثل طريق الثراء مرتقى صعب. لكل منا خياراته، فأنا قد اخترت أن أكون ثريا وواظبت على هذا الاختيار كل يوم. 3. انتقي أصدقائك بعناية. قوة الترابط. أنا أقر بأنني سعيت وراء أناس لأنهم يمتلكون الملايين، ولم أكن أسعى في ذلك وراء أموالهم بل خبرتهم. وفي بعض الحالات أضحى هؤلاء الذين جنوا المال أصدقاء أعزاء، ولكن ليس كلهم. لكن هناك فارقا مميزا أود الإشارة إليه، وهو أنني لاحظت أن أصدقائي الذين يمتلكون المال يتحدثون كثيرا عنه، ولست أعني بذلك انتقاصا لهم، بل كل ما أعنيه أنهم شديد الاهتمام بهذا الأمر، وهكذا أتعلم منهم ويتعلمونهم مني. أما أصدقائي الذين أعلم أن الفاقة تلازمهم فلا يحبون التحدث عن المال أو الأعمال أو الاستثمار، بل يرونه حديثا وقحا وغير راق. وهكذا أتعلم من أصدقائي الذين يعانون ماليا، إذ أتعلم منهم ما لا ينبغي علي فعله. 4. أتقن طريقة ما ثم تعلم طرقا أخرى جديدة. قوة التعلم السريع. في عالم اليوم سريع التقلب،
لم يعد يهم ما تعترف به أنت، لأنه في الأغلب شيء قد تقادم، بل المهم هو مدى سرعتك في التعلم، فتلك مهارة لا تقدر بثمن، خاصة في العثور على وصفات أسرع جنيا للمال. فقد أضحى الكدح في العمل لقاء المال وصفة عتيقة تصلح لرجل قديم. 5. اعتني بنفسك أولا. قوة الانضباط الذاتي. إن لم يكن بوسعك التحكم في نفسك فلا تحاول أن تضحى ثريا، فليس من المنطق في شيء أن يعمد المرء إلى الاستثمار ويجني المال ليبدده بعد ذلك، فالافتقار إلى الالتزام الشخصي هو ما يودي بأغلب الرابحين في اليانصيب مثلا إلى الإفلاس سريعا بعد ربحهم للملايين. وهذا الافتقار إلى الالتزام الشخصي هو ما يدفع بأولئك الذين نالوا علاوة إلى الخروج سريعا وابتياع سيارة جديدة أو القيام برحلة بحرية. استخدم الأصول لتبتاع لنفسك حياة الرفاهية. قوة التركيز. إن أغلب الناس في أحوالهم يعمدون لاقتراض المال ليحصلوا به على ما يريدون، بدلاً من التركيز على ابتكار الوسائل للحصول على المال. وأحد هذين السبيلين يكون هيناً في الأجل القصير وشاقاً في الأجل الطويل، لكنه عادة سيئة اعتدناها أفراداً وجماعات. ولكن تذكر أن الطريق الهين يصبح شاقاً، والشاق يصبح هيناً في نهاية الأمر. وكلما سارعت بتدريب ذاتك وتدريب الذين تحبهم على سيادة المال كان ذلك أفضل. فالمال قوة متينة، ولكن أغلب الناس للأسف يوجهون قوته ضد ذواتهم. فإن كان ذكاؤك المالي ضحلا فسينأى المال عنك، لأنه سيكون حينها أكثر ذكاء منك، وإن كان أكثر منك ذكاء فستعمل طيلة حياتك عنده. ابذل المعرفة وستتلقى المقابل. قوة البذل. إن كان لي أن أطبع في ذهنك فكرة ما فهي هذه الفكرة: أينما شعرت بافتقارك إلى شيء ما أو حاجتك إليه فابذل أو أعطي غيرك ما أنت بحاجة له، ولسوف يعود إليك أضعافا مضاعفة. وينطبق هذا على المال وعلى الابتسامة وعلى المحبة وعلى الصداقة. وإنني لا أعلم أن البذل هو آخر ما يبغيه المرء ساعتها، لكنه ظل دوما الشيء الأنفع معي. ولأنني لا أثق وحسب مبدأ المقابل فأبذل مما أحب. لهذا أقول ابذل المعرفة وستتلقى المقابل. ولقد وجدت أنه كلما أعطيت علما لأولئك الراغبين في التعلم زاد ما أتعلمه. الفصل 9. أما زلت تحتاج إلى المزيد؟ إليك إذن بعض ما تفعله. قد لا يرضى بعض الناس عن الخطوات التي سبق أن أشرت إليها، إذ يرونها غير قابلة للتطبيق. وإنني لأؤمن بأن فهم النظرية لا يقل أهمية عن الإطار العملي، وأن هناك أناسا يرغبون في الإقدام على الفعل بدلا من الجلوس والتفكير، كما أن هناك أناسا يرغبون في التفكير ولا يرغبون في الإقدام على فعل شيء. أما أنا فأفعل الشيئين معا، فتراني أحب الأفكار الجديدة كما أحب الأفعال. وها أنا أشرك أولئك الراغبين في شيء يمثل لهم الخطوة الأولى في بعض ما أفعله، وبصورة موجزة: توقف عن القيام بما تفعل. بعبارة أخرى، توقف لبرهة، وحدد الوسائل المثمرة وغير المثمرة. ففقدان المنطق إنما هو القيام بالشيء وتوقع العكس. فتوقف عما لا يثمر وابحث عن شيء جديد. ابحث عن أفكار جديدة، أي ابحث عن أفكار استثمارية جديدة. فأنا أذهب إلى متاجر الكتب وأبحث عن كتب مختلفة وغير مسبوقة، وإنني لا أطلق اسم الوصفات على تلك الكتب، فأبتاع كتبا تحدثني عن كيفية القيام بأمر ما لا أعرف عنه شيئا. اعثر على شخص قام بما تريد أنت القيام به واطلب منه النصيحة. تلقى دورات دراسية، واقرأ واحضر ندوات. احرص على تقليب صفحات الجرائد بحثاً عن الفصول الدراسية المبتكرة والمشوقة، وهناك العديد منها مما يتاح بلا مقابل أو بمقابل رمزي. لا يختلف عثورك على صفقة رابحة أو على التجارة المناسبة أو على الأفراد أو المستثمرين الصائبين عن لقاء ودي، ولا بد لك من الذهاب إلى السوق والحديث إلى كثير من الناس، ولتقدم عروضاً كثيرة وعروضاً مضادة، ولتتفاوض. إنني أعرف أناساً يجلسون في منازلهم مرتقبين جرس الهاتف.
أنصحك بالذهاب إلى السوق حتى إن كانت مجرد سوق للبقالة. ابحث وقدم عروضا، وارفض وفاوض واقبل، فتلك هي جميع صور الحياة تقريبا. ابحث في الأماكن الصحيحة. ابحث عن الذين يرغبون في الشراء أولا، ثم ابحث عن الذين يرغبون في البيع. يقتصر أغلب الناس على النظر لما يمكنهم التعامل معه، ولهذا يبحثون عن شيء بالغ الصغر، فيبتاعون لذلك قطعة من قطع الفطيرة وحسب، فينتهي بهم ذلك لدفع الكثير مقابل القليل. فإن أردت أن تضحي ثريا فاجعل طموحاتك كبيرة. أكرر أن عليك حتى ولو كنت صغيرا أن تعظم من مبتغاك. تعلم من التاريخ، فكل الشركات التي يعظم حجم تداول أسهمها اليوم قد بدأت شركات صغيرة. الفعل دائما ما يهزم عدم الفعل. ذلك بعض مما فعلته، وأواظب على القيام به. عساي أقتنص الفرص، وأهم وصف لما أفعله هو الإقدام على الفعل والإنجاز. وكما كررت في مواطن عدة في هذا الكتاب، لا بد لك من تقديم الفعل أولا قبل أن تأتيك الجوائز المالية. افعل شيئا الآن. أخيرا، لقد منحنا الله جميعا هبتين عظيمتين، عقولنا وأوقات حياتنا، والأمر متروك للمرء في أن يسعد بنفعهما. اختر أن تشارك أطفالك هذه المعرفة، فذلك سيكون أفضل وسيلة لإعدادهم للحياة والمستقبل، وإلا فلن يفعل غيرك هذا. تمنياتي لك بالثروة العظيمة وبالسعادة وبالاستمتاع بهبة الحياة. استمعتم إلى ملخص كتاب الأب الغني الأب الفقير، ما يعلمه الأثرياء ولا يعلمه الفقراء وأفراد الطبقة الوسطى لأبنائهم عن المال. قرأه عليكم سعيد ولد محمد.